à tous, avec vous Zach aujourd'hui, bienvenue sur ma chaîne YouTube. Aujourd'hui, nous allons étudier les activités quotidiennes ou bien la vie quotidienne. السلام عليكم الحباب، كي دايرين بخير؟ كلشي مزيان. اليوم غنديرو الروتين اليومي اون فرونسي، بالفرنسي تنقولوا اون فرونسي، بالفرنسيه اون فرونسي. المهم واحد السي صيفط لي قال لي اخويا انت تيرك تقرينا وتتلوح فيديوهات وما عندكش اخويا المتابعات وما عندكش هادشي. قلت له ترى انا داير هادشي باش نبارطاجي مع الناس، هذاك الشيء اللي عندي في عقلي. اللي بغى يدخل مرحبا لهم، واش يدخل مرحبا، ما عنديش السوق انا. علاش نطلب؟ كنقول لك عارف كلمه تقول الله يحفظ كلمه دعمني، بيدخل مرحبا بك، ما يدخلش الله يعاونك، ما عنديش مشكل. المهم تنقول سو ريفيي هو السيقظ، سو ريفيي الفعل ديال انا تنفيق من النعاس تنقولوا سو ريفيي. الضد ديالها هو تنقولوا دورمير انام، ولا تنقولوا سو كوشي، اما سو كوشي ولا دورمير. نبداو استفيق هي الاولى. جو مو ريفاي، ديما الافعال اللي تبداو بسو هذوك دي فيرب برونومينو تيبداو بسو، بحال سو ريفايي، بحال سو لوفي، بحال سو لافي، بحال سو بغوسي، بحال سو ماكيي. هاد الافعال كلهم يبي نقولوا جو بلاص ديك سو تنديرو مو. جو مو ريفاي استيقظ، جو مو ريفاي ا 7 تنفيق مع السبعة. جو مو ريفاي ا 7 دي ماتان ديال الصباح. جو مو ريفاي، دابا الجمله غاديه بحال هكا، جو مو ريفاي à 7 heures du matin. Je me réveille, je me réveille à هي مع تديرها مع الوقت، هذيك à accent. Je me réveille à 7 heures chaque jour، كل نهار، chaque jour هو كل نهار. Je me réveille à 7 heures، نقولوا وربع، وربع هو كار en français. 7 heures كار، بحال الكار تنقولوا كار. والنص تنقولوا ونص هي et demi، ولكن تنطقوها بالزربه et demi. 7 heures et demi، 7 heures et demi بحال 8، 8 heures et demi 9، 9 heures et demi 10، 10 heures et demi 10 ونص. المهم عندنا نص هو دومي، تنقولوا نص، وتنقولوا كار هو الربع، تنقولوا 7 heures كار، 7 heures et demi 7 ونص. Je me réveille à 7 heures quart تنفيق مع 7 وربع. Je me lève à 7 heures 20 تنوض من الفراش، تنقول سو لوفي هو تنوض، تنقول سو ريفيي هو استفيق، تنوض تنفيق من النعاس، ولكن تنوض من الفراش هي سو لوفي. نديرو نفس التصريف عاوتاني. جو مو ليف، جو مو ليف ا 7 heures 20 7 وثلث. جو مو ليف ا 7 heures 20. اش نديرو موراها؟ تنقولو جو في او تواليت، تمشي للطواليت حاشاكم. جو في اذهب، جو في او تواليت. بوركوا علاش؟ بور نوصل السنيه، بور بروسي مي دون. الفعل ديال بروسي تنقولو سو بروسي، سو بروسي هو اغسيلو، سو بروسي لي دون كي لي شوفو. تنقول لا تيت هو الراس، وتنقول لي شوفو هو الشعر، لي شوفو. جو مو بروس مي دون تنغسل سنيه. جو مو بروس، جو مو بروس لي دون تنغسل سنيه. جو مو بروس لي دون. اي بوغ تنغسلو جي، كاين واحد الفعل ديال الغسل ديال لوجو ديال الجسم وديال المعن، تنقول ليه سو لافي. هذاك بغوس تنخدمو شي شيتا، الشيتا هي لا بغوس. لا بغوس هي الشيتا، الشيتا ديال السنين، الشيتا ديال الشعر، الشيتا ديال الشطاب تنقول لها بغوس. الفعل ديال تنشطب كي قلنا في الحصه اللي قبل هو بالايي، بالايي هي تنشطب، بالايي لو سول تنشطب الارض، الارضيه. نقدروا نقول اسيدي عندنا بغوس. جو مو بروس مي دون تنغسل سنيه. جو مو بروس مي دون. دونتيفريس هو هذاك اش يقول سينيال، هو دونتيفريس اون فرونسي، دونتيفريس، دونتيفريس. المهم هذا ثلاث افعال. بدينا بسو ريفيي استفيق، و سو لوفي تنوض من الفراش، و سو بغوسي هو تنغسل سنيه، تنقولو سو بغوسي تنغسل، ما بغوسي. يبقى نقول بنغسل وجهي. جو مو لاف، سو لافي هذا هو الفعل الرابع. الفعل الاول هو سو ريفيي هي تنفيق، و سو لوفي تنوض من الفراش، سو لوفي. الثالث هو سو بغوسي تنغسل سنيه، ولا سو بغوسي لي دون، لي دون هما السنين، سو بغوسي لي دون. الفعل الرابع هو سو لافي. Je me lave mon visage. Je me lave mon visage. تنغسل وجهي. Mon visage وجهي. تقول لي mon visage. Je me lave mon visage. موراه الفعل الخامس هو se sécher. تنشف. Se sécher. تنقولو je me sèche mon visage avec une serviette. تنمسح وجهي بواحد الفوطة. تنقول une serviette هي الفوطة. Je me sèche mon visage avec une serviette. Je me sèche mon visage avec une serviette. موراها اش ندير؟ Je prépare mon petit déjeuner. Je prépare mon petit déjeuner. Je prépare هي تنوجد،
لازم بريباري. ندير الافعال عاوتاني خمسه. تنقولوا سو ريفيي تنستيقظ، سو لوفي هو تنوض من الفراش، وعندنا سو بغوسي تنغسل السنيه ولا تنغسل راسي، سو لافي تنغسل الوجهي ولا تنغسل الكور ديالي. تنقولوا لو كور هو الجسم، تنقولوا لو فيزاج هو الوجه، تنقولوا سو لافي. وعندنا الفعل الخامس هو سو ساشي، سو ساشي هو تنشف. الفعل السادس هو بريباري، تنوجد شي حاجه. اما تنقولوا جو بريبار مون بوتي ديجوني، جو بريبار مون بوتي ديجوني على كويزين، في الكوزينه. جو بريبار مون بوتي ديجوني على كويزين. ولا نقولوا جو مونج هي تناكل، جو مونج مون بوتي ديجوني سول تناكل بوحدي. ولا نقدروا نقولوا جو مونج مون بوتي ديجوني، بوتي ديجوني هو الفطور، تنقولوا بوتي ديجوني الفطور، وتنقولوا ديجوني الغداء، بوتي ديجوني هو الفطور وديجوني هو الغداء. وعندنا عاوتاني غوتي هو داك اللي تكون في مور العصر وجبه خفيفه تنقول لها غوتي، لو غوتي. وعندنا لو ديني، لو ديني هو العشاء، لو ديني، لو ديني. عندنا تنقولوا جو مونج مون بيتي ديجوني افيك ما فامي، مع العائله ديالتي. جو مونج مون بيتي ديجوني افيك ما فامي، افيك مي بارون مع الوالدين ديالي تنقولوا افيك مي بارون. جو مونج مون بيتي ديجوني افيك مي بارون، جو مونج مون بيتي ديجوني سول بوحدي. نقدروا نقولوا عاوتاني مورا جو مونج مون بيتي ديجوني جو بريي يا تنصلي، جو بريي، جو بريي الصبح. نقدروا نقولوا جو مو دوش تنمشي تندوش، جو مو دوش كاين الفعل ديال سو دوشي، وكان تنصرفو تنقولوا جو مو دوش، جو مو دوش، جو مو دوش. نقدروا نقولوا جو برون اون دوش تناخذ واحد الدوش، جو برون هي اخذ، جو برون اون دوش تنقولوا اون دوش هو الدوش، جو برون اون دوش. نقدروا نقولوا جو في لا فيسيل تنغسل المواعن، جو في هي تندير، فيغ هي افعل وفيها اصنع، فيها جوج المعاني. تنقولوا جو في لا فيسيل تنغسل المواعن، جو في لا فيسيل. نقولوا اونسويت جو سور دو لا ميزون تنخرج من الدار، اونسويت جو سور، سورتير هي اخرج، سورتير تنقولوا جو سور دو لا ميزون. جو في او ترافاي تمشي للخدمه، جو في او ترافاي. نقدروا نقولوا جو في ا ليكول تمشي للمدرسه، جو في ا ليكول. شي واحد عنده شي حوينه خدام فيها ديالته تقول لك جو في او ماغازان، ماغازان هي الحانوت، جو في او ماغازان. شي واحد خدام في السوق تقول لك جو في او مارشي، جو في او مارشي. ولا او سوق، سوق حتى هي داخله في الفرنسيه، ولكن مارشي هو المارشي، جو في او مارشي. نقدروا نقولوا عاوتاني الفعل ديال تنخوي الحليب، تقولوا جو ساغ، جو ساغ هي تنخوي، جو ساغ دو لي تنخوي الحليب، جو ساغ دو لي. بحال هذوك شنو نقول لهم سيريالز ان انجلش، هذوك الحبوب اللي تنشربوا مع الحليب ديال البراش ديال الناس اللي تيعجبوهم، حتى انا كان تيعجبوني كنت نشربهم. تقول لهم لي سيريال، لي سيريال هما هذوك الحوايج اللي نديرو مع الحليب، تنخوهم مع الحليب في الفطور. تنقولوا جو سير هي تنخوي، جو سير دو لي سور، تنقولوا في سور لي سيريال، لي سيريال هما دوك الحبوب دوك اللعيبات اللي ناكلهم. نقدروا عاوتاني نقولوا جو رونكونتر مي زامي التقي مع اصدقائي، جو رونكونتر مي زامي، جو رونكونتر مي زامي. تنقولوا جو برون لو بوس تناخذ الطوبيس، جو برون لو بوس. نقدروا نقولوا جو برون لو تاكسي تناخذ الطاكسي، جو برون لو تاكسي. au travail للخدمه، جو برون لو بوس au travail، جو برون لو تاكسي au travail. نقدروا نقولوا جو كومونس ما جورني تنبدا الخدمه ديالي، تنبدا النهار ديالي. تقول ما جورني هو اليوم بطول.